Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons voir l'orthographe. L'orthographe, la leçon ديالنا هي les adjectifs numéros cardinaux. يعني الصفات العددية الأساسية. صافي؟ يعني الصفات العددية les adjectifs قلنا هما الصفات numéro هما الأعداد. بحال 1 2 3 داكشي. D'accord? J'observe et je découvre. Ce patient prend 2 comprimés par jour. هاد المريض كياخد 2 حبات ديال الكينة في النهار. Ma grand-mère est très faible. Elle a 80 ans. جدة ديالي ضعيفة بزاف يعني فشلانة عندها 80 سنة. Dans cette ville, il y a 10 hôpitaux. في هاد المدينة كاين 10 ديال المستشفيات. 20 personnes veulent se faire vacciner. 20 شخص بغاو يديروا الفاكسان بغاو يديروا التلقيح ديالهم. Pour être en bonne santé, باش نكونوا في صحة جيدة, il faut prendre 3 repas équilibrés. خصنا ناخدو 3 وجبات متوازنة. صافي قرينا لي فراز ديالنا كيبانوا لنا هاد لي مو اون كولور هادو كما العادة ياك عندنا 2 عندنا 80 عندنا 10 عندنا 20 عندنا 3 هادو كما كتلاحظوا سو سون دي نيميرو ارقام ياك عندنا 2 عندنا 10 عندنا صافي هادو سو سون دي زادجيكتيف يعني صفات حتى هما انو بريسيز كيوصفوا لنا ولا هادو ماشي كيوصفوا كيحددوا لنا انو بريسيز لو نومبر الارقام شنو كنحددوا بهم العدد ديال شي حاجه بحال دابا هنايا كيحدد لنا العدد ديال لي كومبريمي شحال كياخد لي كومبريمي 2 هاد 2 انو بريسيز لو نومبر ديال هاد ليليمون ديال هاد لي كومبريمي كذلك 80 كتحدد لنا العدد ديال السنوات اللي عند هاد الجده هادي عندها 80 يعني 4 ديال العشرينات بحال كنضربوها 80 كضربي 4 في 20 شحال كتعطيك 80 اذا 80 سنه هنا إليا دي زوبيتو كيحدد لنا شحال ديال لي زوبيتو كاين في هذه المدينه قالنا بانه كاين 10 هنا 20 بيرسون فول سو فير فاكسيني 20 واحد اللي بغاو ديال الاشخاص اللي بغاو يديروا الفاكسان يعني هاد لي كاردينو هاد لي نيميرو كاردينو il ne précise le nombre ديال داك لي بيرسون وبيا هنا ديال سميتو ديال لي زوبيتو فهمتوا هنا حددنا عدد ديال السنوات pour être en bonne santé il faut prendre 3 repas équilibrés هنا حددنا شحال ديال عدد الوجبات خصنا ناخذ واش 2 ولا 3 قلنا خصنا ناخذ 3 صافي هاد لي زادجيكتيف نيميرو il ne précise ولا il nous donne des renseignements ولا il nous précise le nombre كيحدد لنا العدد ديال داك لو نون ديزيني صافي هنايا في جو مانيبيل اي جو ريفليشي قال لك quel renseignement donne les mots en couleur sur le nom qu'il précède شنو هي المعلومات اللي كتعطينا ديك الكلمات اللي بالالوان شنو هي المعلومات اللي كتعطينا على داك الاسم اللي كتسبقو قلنا كتعطينا المعلومات حول العدد انه بريسيز لو نومبر كتحدد لنا العدد ديال داك لو نون كي بريسيد صافي غادي نديرو لي مو اون كولور غنديرو il لي مو اون كولور غنجمعوها في il صافي باش تقدنا البلاصه il نو ياك داك الكلمات شنو كدير لنا il نو بريسيز كتحدد لنا il ne précise le nombre ياك يعني العدد ديالاش دي زيليمون ديال ديك العناصر اللي كتبعو سواء كان لي زيتر هومان سواء كانوا الاشياء سواء كانوا الحيوانات صافي il nous précise le nombre des éléments هادي des éléments ياك désignés ديال ديك العناصر المحدده اللي كنحددوا بها صافي il nous précise le nombre نديرو exact نسينا exact صافي il nous précise le nombre exact يعني كتحدد لنا العدد يعني بالضبط ديال لي زيليمون ديزيني ديال العناصر المحدده صافي قالك trouve d'autres mots comme 3 qui précisent le nombre du mot qu'il précède غادي تلقى لنا شي كلمات اخرى بحال 3 كي بريسيز اللي كتحدد لنا العدد ديال الاسم اللي كتسبقو كاين تما عندنا بزاف عندنا 2 عندنا ياك عندنا 2 عندنا 80
20 80 عندنا 10 زوبيتو عندنا 20 صافي هادو هما. Je retiens. Les adjectifs numéros cardinaux précisent le nombre exact des êtres, des animaux et des choses désignées par le nom. داكشي اللي قلنا ياك، يعني هاد الصفات العدديه كتحدد لنا العدد بالضبط ديال لي زيتر، ديال الكائنات، ديال الحياه، يعني ديال الاشخاص، ديال الحيوانات، اي دي شوز، ديال الاشياء ديزيني بار لو نو، الاشياء اللي كنبغيو انديكيوها بالاسم. صافي سو سون soit des mots، وهاد les adjectifs numéros كيكونوا soit des mots simples، يعني متكونه من رقم واحد، بحال 1 2 3 وانت غادي 4 5 6 صافي، هادوك الاعداد يعني simple. soit des mots composés، ولا كيكونوا كلمات مركبه، يعني كتكون فيها جوج كلمات اللي كنحصلوا عليها obtenu par addition، اللي كنحصلوا عليها عن طريق الجمع، عمليه الجمع. هما عطينا دي زيكزامبل هنا، بحال دابا 18 هادو 18 شحال هي 18، هادي حصلنا عليها بالجمع، كنديروا 10 زائد 8 شحال كتعطينا 18، يعني هنايا درنا عمليه الجمع باش درنا هاد 18 صافي، حصلنا عليها عن طريق لاديسيون. 21 20 et 1 20 و1 شحال هي 20 زائد 1 هي 21 21 صافي. هادو كاينين اللي كنحصلوا عليهم باغ اديسيون يعني بالجمع، سوا دي مو كومبوزي ولا كلمات مركبه نحصل عليها عن طريق الضرب لا مولتيبليكاسيون. بحال مثلا 80 شحال هي 80، وشنو هاد 80 حصلنا عليها بلا مولتيبليكاسيون يعني بالضرب 4 فوا 20 صافي، يعني 4 في 20 المجموع ديالها هي 80. هنا ما يمكنش نديرو 80 نقولوا هي 24 هنا 4 زعما وهذه 20، لا هذه باغ مولتيبليكاسيون يعني بالضرب، هي 80 200 يعني 2 في 100 شحال هي 200 هي 200 صافي. soit les mots composés obtenus par multiplication et addition، وكاينين الكلمات اللي كنحصلوا عليهم يعني كيكون فيهم الضرب والجمع في نفس الوقت، بحال هادي 204 فين هي لا مولتيبليكاسيون، هي 2 fois 100 هي 2 في 100 شحال 200، وهنا 4 زائد 4 204 شتي و هي لاديسيون 204 فيها لاديسيون وفيها la multiplication. Un trait d'union relie les mots entre eux. Le trait d'union هو هاد الشريطة هادي، هذا هو le trait d'union، هو كيجمع الكلمات فيما بينهم. 27 هادي شحال 27 صافي، هادي حصلنا عليها باغ اديسيون 20 زائد 7 27. 203 هادي obtenu par multiplication et addition 200 2 fois 100 2 في 100 شحال هي 200 زائد 3 203 صافي 203. Les adjectifs numéros cardinaux sont tous invariables. هاد les adjectifs numéros cardinaux يعني invariable يعني ما كيتبدلش الكتابة ديالهم، عندهم كتابة واحدة sauf un qui peut s'accorder au féminin، غير واحد اللي كيقدر يتاكوردا في الفيمينا كترجع une صافي. la page une page. 20 et 100 qui prennent le S du pluriel، و20 و 100 هما اللي كياخدوا S ديال الجمع فوقاش quand on les multiplie sans leur ajouter de dizaines ou d'unités. من كنضربوهم ملي كتكون كنحصلوا عليهم عن طريق الضرب، ولكن بلا ما نزيدوا لهم لا عشرات لا وحدات، لي ديزين هما العشرات ولي زونيتي هما الوحدات صافي. بحال مثلا هنايا هذه 80 هنا 20 خدات الاس، علاش؟ لحقاش اون لا مولتيبلي ضربناها
4 في 20، ولكن ما زدناش. شتي هنايا مني ما زدناش لا بحال دابا ما قلناش 82، يعني ما زدناش الوحدات هي داك 2 ولا 83. وكنزدنا هنا 3 غنحيدو الاس. من كديروا غير لا ملتيبليكاسيون كتاخد لنا 20 الاس. صافي فهمنا. مي ها هي الحاله اللي قلنا 82، ها هي من درنا لا ملتيبليكاسيون وزدنا لها الوحدات اللي هي 2، ها حنا حيدنا الاس. صافي 80 بوحديتها كتاخد الاس. ملي كنزيدو لها الوحدات بحال 82 83 85 كنحيدو الاس. داكوغ. هنا عندنا 300. دابا الحاله ديال 100 ديال 100، ها هي 300 300 100 خدات لنا الاس. مي زدنا لها الوحدات ها هي حيدنا لها الاس بحال 301 302 304 كنحيدو الاس. ملي كنديرو غير 300 200 400 500 كتاخد الاس. صافي. remarque même quand il est multiplié. هذه واحد الملاحظه، 1000 واخا كتكون ملتيبليي reste invariable. بحال هنا واخا ضربناها يعني فيها الضرب 2000 يعني 2 في 1000 هي 2000. 2000 هي ما خداتش الاس. صافي عقلوا على هذه 1000 انفاريابل واخا كتكون في الملتيبليكاسيون. صافي 20 و 100 كتاخد الاس في الملتيبليكاسيون، ملي كنزيدو لها الوحدات كنحيدو لها الاس. صافي كنظن ان واضح. شويه بشويه غادي تتاقلموا مع لا لوسون. صافي مع لي زيكزيرسيس اللي غنشوف. دابا جو مونطري اتدرب اونطور لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. غادي تدور على الادجيكتيف نيميرو كاردينو الا لقيتيه. صافي. Ce menu comprend 4 plats et un dessert. يعني هاد المنيو يعني هاد القائمة يعني تشتمل على 4 ديال الأطباق و ان ديسير واحد التحلية. صافي. فين هما لي زادجيكتيف هنا كاردينو اللي عندنا 4 غندورو عليها. شتي هنا حددنا شحال ديال الأطباق. بحال دابا ce menu comprend des plats. كما كانت 4 كتكون غير ce menu comprend des plats. ما نعرفوش شحال لو نومبر ديال لي بلا، واش 10 واش 20 واش 50 واش 100. صافي. ولكن ملي كنديرو 4 2 6 20 كنحددو il ne précise le nombre exact ديال لي بلا اللي عندنا et un dessert واحد، وعندنا ديسير واحد. صافي. ce pharmacien vend 80 boîtes de médicaments tous les jours. يعني هاد الصيدلي كيبيع 80. هادي قلنا باغ ملتيبليكاسيون. من تشوفوا الاس 80 4 في 20 هي 80 بواط. كيبيع 80 بواطه ديال الدواء tous les jours كل نهار. فين هو l'adjectif numéro ديالنا هو 80. 80 كيحددنا عدد ديال لي بواط. صافي. ملي كتكون سانغولي كنقولوا لها ادجيكتيف كاردينال. صافي. شنو هادي grignoter entre les 3 repas est très mauvais pour la santé. grignoter هي ديك grignoter كنقولوا لها ديك الماكله، ديك اللقمه اللي كنبقاو ناكلو، ديك السقاطه ما بين الوجبات est très mauvais pour la santé. يعني ما مزيانش للصحه ديالنا. يعني خصنا ناكلو 3 الوجبات اكيليبري. داك الماكله بين الوجبات كتزيد لنا في لو بوا. صافي. فين هو l'adjectif ديالنا اللي كنقلبوا عليه entre les 3 repas 3 وجبات est très mauvais pour la santé. manger une pomme par jour est très bon pour la santé. يعني تاكل تفاحه وحده في النهار مفيده جدا للصحه. فين هو l'adjectif كاردينال ديالنا هو une تفاحه واحده. صافي. écris les nombres suivants en lettres. غادي نكتبوا هاد الارقام بالحروف. دابا كاتبينها لنا بالارقام، حنا نكتبوها بالحروف. هنا عطينا 14. شحال هي 14 en français، ولكن خصنا نعرفوا نكتبوها. ها هي 14 14. صافي 14. هذيك 82 شنو كنقولوا لها
80 شحال هي اللي ديجا شفنا 80 هي 80 4 في 20 هي 80 وغنزيدو لها الوحدات اللي هي جوج شحال 82 تري بيان 4 ياك وكنديرو داك لو تري ديال لونيون ديال الجمع 80 هنا 20 غنديرو لها الاس ولا ما نديرولهاش الاس حقاش قلنا 120 كياخدو الاس هنا غنديرو لها ولا ما نديرولهاش ما غنديرولهاش علاش تري بيان حيت غنزيدو لها لي زونيتي الوحدات شحال عندنا د الوحدات عندنا جوج 2 وكا كانت غير 80 20 غنديرو لها الاس 103 شحال هي 103 هي 100 شحال هي 100 و3 هي 3 103 صافي 103 103 شنو هذيك التاليه 300 300 هي 300 100 وحده هي 100 وغنضربوها في 3 هي 300 obtenu هذا c'est un mot composé obtenu par multiplication 300 3 ديال المئات وهنا 100 غنديرو لها اس ولا ما غنديرولهاش غنديرو لها تري بيان لحقاش ما تبعهاش اون اونيتي ما تبعهاش شي وحدات شنو بقى لنا اخر 21 20 كنعرفوها هي 20 ياك وواحد 21 21 20 ياك اي 21 80 اللي ديجا شفنا ديك الجده اللي عندها شحال عندها 80 ياك 80 obtenu par multiplication هنا و 20 غتاخد الاس ولا ما غاديش تاخد علاش غادي تاخد تري بيان ايوا ها نتوما فهمتوا معايا الدرس غتاخد الاس حيت obtenu par multiplication ما تابعاش دي زونيتي ولا دي ديزان لا هادشي كلشي ما كنجيبوش انا من راسي كنجيبو من القاعده خصكم تحفظوا القاعده مزيان صافي شحال هادي 2200 2200 ياك 2 هيا 2 ياك 1000 شنو قلنا قبيله في القاعده ديال الميل شتي كيعطيونا غير داكشي اللي في القاعده باش نطبقوا القاعده شنو قلنا على 1000 غيست ان فاريابل صافي واخا كتكون ملتيبلي واخا كتكون يعني مضاعفه صافي 2000 يعني 1000 ما غاديش نديروا لها لا اس لا والو ياك وغادي نزيدو هادي 200 200 200 صافي 2200 هنايا 100 الاس انا نسيت لها الاس خصكم ديروا لها الاس صافي 200 ندوزو لجو ميفالو recopie ces phrases en écrivant les nombres en lettres نعاودو نكتبوا هاد الجمل ولكن هاد لي نومبر هاد الارقام اللي عاطيناهم هنايا غنكتبوها اون لتر كما درنا في التمرين السابق صافي شحال هادي 300 300 étrangers étudient la médecine au Maroc يعني 300 اجنبي كيدرسوا كيقراو الطب هنا في المغرب صافي 300 هذا obtenu par quoi par multiplication 3 في 100 هي 300 غنديروا لها اس صافي حيت ما تابعها والو 100 300 وغادي تكمل لا فراز ديالك صافي 300 étrangers étudie كيدرسوا الطب في المغرب 300 اجنبي صافي ce vendredi nous avons préparé un couscous pour 6 personnes يعني هاد الجمعه وجدنا واحد الكسكسو ل6 اشخاص ياك ce vendredi غتكمل لا فراز ديالك nous avons préparé
un couscous pour 6 personnes. هذا شنو قلنا سي ان نومبر سامبل ياك، يعني مكون من رقم واحد. 6 تكتب 6 بيرسون، كتكتب 6 ولكن ملي كتقولش بور 6 بيرسون، ملي كتنطق كنقولوا بور 6 بيرسون صافي. شنو عندنا هنايا؟ سو مارشون يعني هذا البائع فون 60 كيلو دو دات بوندون لو رمضان. 60 شحال هي 60؟ هي 60. تري بيان، يلا نكتبوها. ce marchand vend 60 كيلو، كيبيع 60 كيلو ديال التمر في رمضان. هذا البائع هذا 60 كيلو دو دات. غادي تكمل لا فراز ديالك صافي، غادي تكمل لا فراز ديالك. انا ما غاديش نكملها على حساب الوقت صافي. كلاس لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو. غادي نكلاسيو هاد لي زادجيكتيف هادي اللي عندنا نيميرو كاردينو على حساب واش سامبل ولا كومبوزي باغ اديسيون ولا كومبوزي باغ ملتيبليكاسيون صافي. يعني السامبل مكونه من كلمه واحده ولا مركبه، يعني يعني حصلنا عليها باغ اديسيون بالجمع ولا بالضرب. 4 واش سامبل ولا سامبل 4 ياك. 19 يعني 10 زائد 9 شحال هي؟ 19 يعني obtenu par addition. غنكتبوها هنايا 19 ياك. ديما داك لو تري دونيون في الوسط صافي. شنو الرقم الاخر؟ 21 اي 20 يعني 21. 21 يعني باغ اديسيون. غنكتبوها هنايا، حصلنا عليها بالجمع صافي. شنو لو نومبر سويفون؟ عندنا 80 هي 80. كيفاش حصلنا عليها؟ ضربنا 4 في 20 يعني هذيك الي اوبتوني باغ ملتيبليكاسيون. غنكتبوها هنايا 80 4 ديال العشرينات هي 80 صافي. شنو قلنا 20 هنا غنديروا لها الاس ولا غنديروا لها الاس حيت ما تابعهاش شي رقم ولا. شنو هذه؟ 60 سامبل ياك. 11 لا ميم شوز يعني composé d'un seul mot. 46 46 شتي كنقولوا 40 يعني 46 نزيدوا عليها 6 هي 46. دونك obtenu par addition. غنكتبوها هنايا 46 صافي. وما تنساوش ديما داك لو تري دونيون في الوسط. 10,000 10,000. باش حصلنا على 10,000 ضربنا 10 في 1000 كتعطينا 10,000. دونك سي اون obtenu par multiplication ياك. 10,000 ان فاريابل 1000 كتاخد لا اس لا والو. التالي اللي بقى لنا هو 300 هي 300 100 في 3. الحمد لله صافي. غنكتبوها هنايا باغ ملتيبليكاسيون حصلنا عليها. شوفي كي جاتني هادي 300. نعاودها هنا 300 صافي. 100 كتاخد لنا الاس صافي. احنا سالينا لي زيكزارسيس ديالنا ياك. Merci mes chers élèves pour votre attention et à la prochaine, Inch'Allah.